اصدقائي عيب عليكم، شنو هذا الرقص الغير مبرر؟ استحوا شوية، ماكو خجل ماكو اخلاق. وبعدين هذا البيت بيه كاميرات، اذا صورونا باكر ننفضح بالفيسبوك. اصدقائي 100 مرة قلت لكم ماكو رقص، لازم نكون فرقه محترمه احبائي. بس كافي احبائي، مو تدرون بي انا خفيف، بس تدقون اقوم ارقص. اسمعونا احبائي، احنا فرقتنا فرقه محترمه، من فتحنا لليوم ما حد دز علينا. يا حفلة نروح لها تخرب، يمكن الخلل بالناس مو بينا احبائي. اسمعوني زين، ابو البيت هذا طاق، انت شوف الحجر وقيس، واليوم عرس بنته الوحيدة. كل ما اشير لكم غنوا له ومدحوه حتى كيت عليكم، روحوا كلكم طقيتوا سايبات بالعافية. حمبي بعد ما اوصيك، اليوم خطوبتي، اريدك هيك ترفع راسي، اريدك تطول رقبتي، اريدك تبيض وجهي، واسوي لك الواجهة حجر والارضيه سيراميك، مو مطلع خلفه مو موسيقار محترم. بس لا تقلق يا صقيقي، خابر الاطفاء. ليش؟ مو اليوم الجو انحرق صقيقي، بس بالنسبة للاجور ما جماعة البارحة ما متعشايين. عمبي ترى انا ما ماخذ غريبة، ماخذ بنت عمي، يعني اليوم العرس اريده هيك يحترق الجو، اعزف وانا اعطيك فلوس وبخاشيش. عمبي وانت بن عمها يجي وياك، عمبو خلي طبو يمها يجي وياك، صقيقي السالفة سهلة يجي وياك، بس سوي لها الحفلة يجي وياك، قولها اعزم لك العالم يجي وياك، وجيب محمد السالم. وقف، شكو؟ شنو هالمنطقة الرقص؟ ايش عندنا؟ عفوا صقيقي، بس ما تعرفنا بحضرتك، انت اخو العروسة؟ لا. صقيقها؟ لا يا معود. ملطلط مال اعراس؟ لك انت شنو خبل؟ احترم نفسك لك. اذا انت احد علاقاتها المتواريه تحت التراب. اسمع، انا ابن عمها وخاطبها واهلها منطيني كلمة. بدي روح بابا روح، البنية انا خاطبها وانا ابن خالها واهلها منطيني كلمة. وانا مطلع الفرقة ويردون اجورهم ومنطيهم كلمة، مو قلت لكم احباء الخلل بالناس. لك بابا خلني يعزفون والحساب كله علي. شيل ابني الخال دقوله وسمعونا احلى هلهوله، قولها انت يا بنت اسوي لك عرس يقتل، واجيب الكادر الفني وليد الشامل يغني. حبيبي مبروك. حبيبي عمو الله يبارك فيك. انا بس اوصيك على شغله واحدة، هاي بنتي الوحيدة امانه برقبتك. لا عمو ان شاء الله شوف جهال جهالها. حبيبي مبروك حبيبي. عمو اطمئن حبيبي، عمو اطمئن اطمئن. انا بس اوصيك على شغله واحدة، هاي بنتي الوحيدة امانه برقبتك. اطمئن اطمئن. عمبو ليش تحسك مثل الخط السريع ذهاب واياب؟ فهمني شنو القصة صقيقي؟ انت ما تعرف القصة شنو. هذا ابن عمها لبنتي يحبها، وانا انطيت حكاية لابوه اللي هو اخويا. قهرتني عمبو. وهذا ابن خالها لبنتي ويحبها، ومرتي انطت حكاية لابوه اللي هو اخوه. كافي عمو راح ابكي. مبروك حبيبي. ما اوصيك، هاي بنتي الوحيدة امانه برقبتك. راح تشوف جهال جهال. حبيبي مبروك. عمو اطمئن اطمئن. ما اوصيك اطمئن. عمبو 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 بنتك هاي المنع. عمبو بس لا نتطالب، حط خسران ويا الغالب، خل نلعبها الدم قالب. عمبو عمبو بنتك هاي المنع. ايه اوقف اوقف اوقف. ايش قد ملططت؟ ارجع. شنو تلعب بقالب؟ مو عيب عليك؟ عمبو انا ما علي، بنتك تعتبرها قطعه مال بيتزا وتوزعها للاحباء، ما لي علاقة. بس بالنسبة للاجور مال احبائي. حبيبي ماكو اجور، اصلا عرس احتمال ماكو. مبروك حبيبي. يعني تخليها امانه برقبتك، مو تهديها، مو تضربها. شوف جهال جهال. حبيبي حبيبي اطمئن اطمئن عمو. اذا مديت ايدك عليها اكسرها لايدك. ابدا. عمبو. والاجراء الثالث شنو؟ لان احنا جوعانين وما متعشين من البارحة، اريد ناخذ اجورنا صقيقي. انا افضل انه نفركش كل شيء هسه ونطب جوا نتفاهم كاهل واصدقاء واحباء، واحنا نحل الموضوع بيناتنا، هذا موضوع عائلي. يلا اصدقائي خلينا نتفاهم. وين انت رايح؟ وين؟ ارجع ارجع. يعني ما تنطونا الاجور؟ لا. يلا حنباي خلينا نفضحهم. اليوم دق دمامها اي حكي ما عندنا بوقه، اليوم دق دمامها راح امشي اقل المنطقة، راح امشي واشهركم واسولف بالركب، واصعد بسيارة واسولف بالسكب، واليوم دق دمامها اي حكي ما عندنا بوقه، اليوم فضحتم صديقي. كافي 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 كافي، فضحتوها للبنيه. عمي ننطيك فلوس وانت شوية ثقلوا. ثقل لك؟ مبروك حبيبي. الله يبارك فيك عمو. دير بالك بايدك عليها، امانه برقبتك هاي. اطمئن وحشوف جهال جهالها. حبيبي مبروك. عمو اطمئن حبيبي اطمئن. اعطيتك ورده حياتي. اطمئن. هاي عزيزة ابوها، ما تمد ايدك عليها ابد. حبيبي فلوس تريد ننطيك، بس اسكت وننطيك اكثر من اللي رايده. يعني راح تنطينا عمبو؟ اتدلل انطيك. يلا اصدقائي اليوم دق.